ايه الشروط اللي انا امشي بيها؟ شروط حل المسائل بطريقه النقاط. ركز كده معايا. واحد، اللي هو مدخل او مخرج التيار بالنسبه لي، اللي هو القطب الموجب، يعني مخرج التيار اللي هو القطب الموجب، ده بالنسبه لك هياخد رقم 1. تمام؟ طيب، 2، الأولوية للسلك بنفس الرقم في جميع الاتجاهات. لازم أنا أخلصه الأول في جميع الاتجاهات. يعني لو أنا قدامي سلك ومقاومة، أنا خلاص عديت أول مقاومة فلقيت معايا سلك ومقاومة، أمشي مع السلك الأول بنفس الرقم في جميع الاتجاهات لحد ما أخلصه. بعد كده أرجع. رقم 3، لو هناك أكثر من طريق للوصول للقطب السالب، لو انت عندك قدامك اكتر من طريق، هنعمل ايه؟ قال لك هنعدي او نمر او نمشي من الطريق اللي هو ايه؟ الابعد، اللي هو الطريق الاكثر مقاومات، يعني اللي فيه مقاومات اكتر. طيب تمام. رقم 4، المفروض بقى ان انت عندك القطب السالب اكبر رقم، يعني هياخد اكبر رقم وصلت له. يعني انت وانت بتعد وصلت ل3 يبقى لازم القطب السالب بتاعك يبقى 3، وصلت ل4 يبقى القطب السالب يبقى 4، 5 يبقى القطب السالب هو الايه؟ هو ال5 اللي هو المخرج بتاعك. طيب مثال سريع، لو انا عندي مسألة 2012 ثانوية عامة و2014 أزهر كانت نفس الكلام ده، فأنا هنا عندي وهنا كده 5 ودي كانت 5 ودي 5. أنا ممكن أحل دي بالطريقة العادية؟ تمام، أحل دي بالطريقة العادية عادي جدا، هفكرك بالطريقة العادية. طبعا أنا عندي بالنسبة لي ده كده التيار بتاعي خارج من القطب الموجب، هيجي هنا كده ويلاقي قدامه 3 طرق، 1 2 3. طيب ده هيمشي كده وده نهايته، وده هيلف ويجي كده وده نهايته، وده كده هيمر في ال5 دي ويمر في ال5 اللي تحت دي ويتجمع هنا، ال3 يتجمعوا هنا ويرجعوا تاني للقطب السالب. فكده انا فهمت ايه؟ انا فهمت كده ان عند النقطه ديت في 3 فروع قدامي، الفرع اللي فيه 10 والفرع اللي فيه 5 ده والفرع اللي فيه 5 دول توازي مع بعض. بس الاول بنخلص التوالي. انا عندي ال5 وال5 دي توالي مع بعض اللي هي بكام؟ ب10، فممكن اعملها مقاومه واحده تحت هنا 10 وتبص تلاقي ال10 وال5 وال10 دول توازي، واللي هيطلع منهم مع ال2.5 توالي. حد يقول لي طب ما انا ممكن اخد ال2.5 وال10 وال5 توازي مع بعض؟ هقول له عيب عليك، يبقى انت كده ما سمعتش المحاضره الاولى. ارجع اسمع المحاضره الاولى علشان تفهم الفكره دي وترجع هنا تاني. احنا قلنا في المحاضره الاولى لو انت معاك مقاومه على التوالي مع العمود الكهربي، على التوالي يعني جنبه او في نفس السلك بتاعه، ما تجيش شمتها، خليها للاخر، لانها دائما ما تكون توالي مع ناتج المقاومات. اكتب المعلومه دي عندك وراجعها تاني واكد عليها. طيب، فهنا دي بقى هتبقى توالي مع الناتج بتاعي. فانا عندي ال10 وال10 دول توازي ب5 وال5 دي توازي معاهم، يبقى 2.5 2.5 و2.5 بكام؟ 5. ده الطريقه العاديه. تعالى بقى انا عايز اطبق طريقه النقط. اول حاجه احنا قلنا المدخل بتاعك بيبقى رقم 1 اللي هو مخرج التيار القطب الموجب، عديت على مقاومه تبقى رقم 2. طيب طول ما انت ماشي مع السلك بنفس الرقم، اهو السلك بنفس الرقم وهنا بنفس الرقم عادي جدا. طيب تمام. ركز بقى معايا. انا هنا عند النقطه دي اللي هي اتنينات بقى، 2 و2 و2، قدامي كذا طريق للخروج. الخروج اللي هو عايز اجي هنا، انا عايز اروح للقطب السالب، ففي طريق قدام اهو بس هعدي على مقاومه واحده واخرج، وفي طريق تاني اهو قدامي بس برضه هعدي على مقاومه واحده واخرج، وفي طريق تالت اهو هعدي على مقاومه وعدي على كمان مقاومه واوصل لنفس النقطه. يبقى هنا الطريق ده انا هعدي فيه على مقاومتين، فالاولويه لمين؟ للطريق الاكثر مقاومات، يبقى انا همشي من هنا. طيب كل ما تعدي على مقاومه برقم جديد، يعني كده دي تبقى رقم 3. ده سلك اهو زي ما هو، تبقى دي برضو رقم 3. عديت على مقاومه هي 5، رقم جديد يبقى رقم كام؟ 4. ده سلك يبقى رقم 4. ده سلك برضو تحت اهو يبقى رقم 4. يطلع فوق رقم 4 القطب السالب خد اكبر رقم وصلت له، يبقى انت كده الترتيب بتاعك ايه؟
تمام. طيب تعالى بقى اما نشوف نكتب لما تيجي بقى تجمع الشكل بتاعك. انا وصلت لاربع ارقام. تعالى اما نشوف كده الاربع ارقام كده: 1 2 3 4. تعالى بقى كل مقاومه هتاخدها هتشطب عليها عشان ما تاخدهاش تاني. يعني بمعنى بين 1 و2 في 2.5 هتروح جاي كده تشطب عليها وحطها هنا كده كام؟ 2.5. طيب في بين 2، ركز بقى معايا الاول، في بين 2 و3، ما انت هتمشي بالترتيب، بين 2 و3 في 5، بين 2 و3 في 5 اللي هي دي، وفي بين 3 و4 في 5 تانية اهي، 5 تانية شطبت عليه. لسه بقى باقي لي مقاومه بين 2 و4 ومقاومه تانية بين 2 و4. هتروح جاي بقى فين 2 اهي، 2 اهي، هتحط مقاومه، وفي مقاومه برضو اهي برضو بين 2 و4 اللي هي كام؟ دي كده اللي تحت دي، اللي دي كده 10 واللي تحت دي 5. كده المساله اتبسطت خالص. كده تقدر تحلها؟ اقدر احلها. تعال اما نحلها بقى مع بعض. نحلها مع بعض. هتلاقي عندك الاثنين دولت ايه؟ توالي بكام؟ ب10. هتلاقي ال10 وال10 وال5 توازي. 10 و10 مع بعض توازي يديك 5، 5 مع ال5 اللي تحت دي توازي يديني 2.5. المنطقه دي كلها 2.5 مع ال2.5 دي توالي، يبقى الار داش بتاعتك بكام؟ ب5. راجع الفكره تاني وطبق. انا حطيت لك هنا دي كده اللي هي الكلام، وده كده التطبيق. اكتب ده في ورقه علشان تحل معايا اللي جاي. اكتب ده كده في ورقه وجرب نفسك الاول، شوف هتحل ازاي، وبعدين بعد كده تعالى اسمع الشرح اللي احنا هنقوله. اول سؤال هنا عندنا على طريقه النقاط. لما يكون عندك، طبعا احنا قلنا طريقه النقاط اللي هو لما تلاقي فيه اسلاك كتير والدنيا ملعبكه قدامك وما انتش عارف تشتغل ازاي، اشتغل بطريقه الايه؟ النقاط. هنا ده المدخل بتاعي هياخد رقم 1. طيب همشي كده، ده برضو رقم 1 لسه سلك. عديت على مقاومه اهو، يبقى ده ايه؟ ده 2. ركز بقى معايا علشان كده انت مسكت سلك. فين بقى السلك بقى؟ السلك اهو. امشي بقى مع السلك الاول بنفس الرقم ده لحد ما تخلص عليه اهو. وهنا برضو سلك اهو، صح كده؟ وفي هنا اهو برضو سلك اهو 2. الله، شفت بقى الجمال بتاع النقاط؟ كده بعد ما خلصت السلك في جميع الاتجاهات، بص انا خلصت السلك الاول في جميع الاتجاهات. اوعى تنسى تطلع بيه كده، واوعى تنسى تبص كده. فلقيت كده الستة دي بين 2 و2 اتلغت، والاتنين دي بين 2 و2 اتلغت. تمام؟ خلاص. تعالى بقى كمل، احنا عايزين نروح للقطب السالب. لو انا مشيت من الاتنين دي كده هعدي على ال 18 بس وهروح للقطب السالب. تمام. طب لو انا مشيت من الاتنين دي كده برضه هعدي على مقاومه واحده واروح للقطب السالب. ما دام الطريق ده فيه مقاومه واحده والطريق ده فيه مقاومه واحده مش هتفرق معاك، امشي من اي واحد فيهم. فانا مثلا همشي من هنا، هيبقى دي كام؟ دي كده رقم 3، هنا دي برضو رقم 3، اخرج بايه؟ برقم 3. نجمع بقى. انا عندي ده كده 1، وهنا ده 2، ودي ده 3. طيب ناخد الارقام ازاي؟ تعال لما ناخد الارقام او المقاومات. بين 1 و2 في 5 اهي، وبعدين بين 2 و3 بين 2 و3 في 18 اللي هي دي كده، خدت دول خلاص. وبين الاثنين والثلاثه في 9، تروح جاي بين الاثنين والثلاثه. ده الشكل. شوف الشكل بقى الملعب ده، بسطته في كلمتين وبس. تمام؟ طيب هنا عندي الاثنين دول بقوا ايه بقى؟ توازي. بكام؟ الاثنين دول توازي مع بعض بكام؟ تلت ال 18 6 ماشي، زائد، يبقى الاثنين دول مع بعض كام؟ 6، وهنا زائد ال5 يبقى كام؟ يبقى 11. يبقى كده الشكل ده اداني الار داش بكام؟ ب11. بص التاني، ادي نفسك فرصه الاول تحل، وبعدين بعد كده تعالى شوف احنا هنعمل ايه. برضو يعني يبدو ان هو الشكل ملعبك ما دام فيه سلك كده، يبقى انا عندي على طول هيبقى طريقه النقاط هي الطريقه الامثل لحل المسائل اللي شبه دي. المدخل بتاعي 1، تمام؟ نغير بس اللون اهو اللي هو القطب الموجب يعني 1. هنا في سلك اهو، امشي معاه ما تسيبوش. 1 كده خلصت السلك. كده في مقاومه وهنا في مقاومه وهنا في مقاومه. تعالى بقى، وانت دلوقتي احنا قلنا ايه؟ هنبص على المخرج اللي هو القطب السالب. لو انا قدامي اكتر من طريق للخروج ببص على الطريق اللي فيه مقاومات اكثر. فهنا ركز كده معايا، انا في قدامه طريق اهو للخروج والوصول على طول كمان.
يعني لو عديت كده هعدي على مقاومه واحده واخرج اروح للقطب السالب. طيب هنا لو عديت على المقاومه دي همشي كده اللي هو الطريق اللي بره، هعدي على مقاومتين واخرج، يبقى الطريق الابعد بالنسبه لي هيبقى كده. يبقى امشي في الطريق الابعد اللي هو ايه؟ هتبقى ده رقم 2 بقى، تمام؟ وده برده سلك اهو 2، تمام؟ وده سلك اهو 2، عديت على المقاومه دي هتبقى 3، خرجت لبره خالص برقم 3. طيب هنا في اي حاجه هتتلغي؟ مفيش اي حاجه من نفس الرقمين. تعالى بقى بالراحه الارقام اللي انا وصلت لها. هيبقى عندي 1 وهنا 2 وهنا 3. طيب كل مقاومه هناخدها هنبدا نشطب عليها. بين الواحد والاثنين في 3 ار اهو، بين الواحد والاثنين في 3 ار. طيب في حاجه ثانيه بين 1 و2؟ في بين الواحد والاثنين في 6 ار اهو تحتها بالظبط، بص تحتها اهو 6 ار هيبقوا مع بعض توازي. طيب تمام. عندي بين الاثنين والثلاثه في 4 ار، بين الاثنين والثلاثه في 4 ار. طيب في حاجه ثانيه يعني كده شوف، عشان كده قلت لك اشطب على اللي انت خدته عشان ما تاخدوش تاني. كده احنا خدنا 3 مقاومات، فاضل ال 12. ال 12 دي بين الواحد والثلاثه. فين الواحد؟ بص كده 1 و3، ده كده بالنسبه لي دي هتبقى ايه؟ اللي هي 12 ار. تعال نجمع الشكل اتبسط بايه؟ بالصوره دي. تعال بقى اما نجمع مع بعض الاثنين دول مع بعض ايه بقى يا بطل؟ توازي، صح؟ دول توازي، حاصل ضربهم على حاصل جمعهم. حاصل ضربهم على حاصل جمعهم هيديك 2 اللي هو 3 في 6 على 3 زائد 6، اللي هي ممكن تلت الكبيره زي ما احنا قلنا قبل كده. لو واحده ضعف الثانيه يبقى تلت الكبيره. الستة ضعف الثلاثه يبقى تلت السته بكام؟ ب2. يبقى الاثنين دول مع بعض هيدوني مقاومه واحده 2 ار، و4 يبقى الاثنين دول مع بعض توالي يبقوا كام؟ 2 و4 يبقوا 6. 6 مع ال 12 واحده ضعف الثانيه يبقى تلت الكبيره، او 6 في 12 على 6 زائد 12 تطلع بكام؟ ب4 ار. يبقى الار داش بتاعتي بكام؟ ب4 ار. يبقى كده انت طبقت. لو طلعت معاك اللي هو 4 ار ادي نفسك كام؟ 10 على 10 ونجمه. بص اللي بعدها، بص بقى التكات والحلويات والجمال، واهدى على نفسك، حل وتعالى ايه؟ راجع الحل بتاعه، وقف الفيديو وحل وتعالى شوفنا انا هحل ازاي. نفس الحوار هنا بقى، ده المدخل بتاعه اهو 1، ده المدخل 1 في سلك قدامك وفي مقاومه. اوعى تغلط وتمشي كده. خلص السلك الاول لان احنا قلنا ايه؟ الاولويه للسلك. برافو عليك. طيب 1 يبقى هنا ايه بقى؟ 1. لا اله الا الله. طيب تمام. تعالى بقى دلوقتي انا عايز اخرج يعني اجي للواي. قدامي كام طريق؟ قدامي طريق اهو وهخرج بيه على مقاومه واحده، وفي طريق على طول مقاومه واحده، وفي طريق هنا اهو مقاومه واحده. يبقى مش هتفرق معاك، امشي من اي طريق. ما دام كل الطرق هتعدي على مقاومه واحده امشي من ايه؟ من اي طريق فيهم وما تزعلش نفسك. بس اهم حاجه لما تمسك سلك ارجع بنفس الرقم تاني. بمعنى يعني انا كده خرجت اهو ده 2، خلي بالك انت في لسه مقاومات جوه ما خدتش ارقام. يعني ينفع ارجع بالسلك كده كده؟ تنفع ترجع بالسلك كده كده وتدي له رقم كام؟ 2. تمام. هل في عندك اي مقاومه بين نفس الرقمين؟ لا، يبقى مفيش حاجه هتتلغي. يبقى انا هنا عندي بقى هتلاقي الرقمين اللي انا وصلت لهم 1 و2 وجميع المقاومات بينهم اللي هو 12 اللي هي دي حطها بين 1 و2، وبعدين 5 اللي هي دي بين 1 و2، وبعدين اللي هو 20 بين 1 و2. كده الثلاثه ايه يا باشا؟ الثلاثه توازي مع بعض. خدهم توازي. طبعا يعني هنا ممكن اقول له بقى ما دام اللي هم ما تقدرش تجمعهم واحده ضعف الثانيه والكلام ده، ممكن تقول لي 1 على ار داش بتساوي 1 على 12 زائد 1 على 5 زائد 1 على 20. بس اوعى تنسى اللي يطلع لك تقلبه، عشان كده انت بتجيب 1 على ار داش. يعني لو طلع لك مثلا 1 على 10 يبقى الار داش بكام؟ ب 10 على ايه؟ على 1. ماشي. اخر تطبيق عندنا في مسائل التوالي والتوازي. وقف الفيديو وحل عشان تعرف اخطائك ايه وتصحح اخطائك. حليت؟ تعالى بقى، ده المدخل بتاعي. هو عايز المقاومه مكافئه بين الكي والال. ده 1. لا اله الا الله. تمام. بص بقى هنا جمال المساله ديت ان هي لو انت حليتها صح كده انا هطمن عليك في حته المسائل المعقده. طيب انا دلوقتي ده 1، انت قدامك كم طريق لخروجك للنقطه ال؟
عد مع نفسك بقى، تعال اما نعد سوا. بص كده هتعدي على مقاومتين اهم وتخرج. ركز كده معايا تاني، هتعدي على الستة والتسعة وتخرج. من هنا هتعدي على التلاتة والستة والاتنين وتخرج. يعني كده هتعدي على 3 مقاومات، وهنا هتعدي على مقاومتين. تمشي منين؟ تمشي منين؟ تمشي منين؟ من التلاتة بس. طيب هنا، طب حد يقول لي بقى بص بقى يا مستر في طرق تانية، ليه اخترت لنا الطريقين دولت؟ هقول لك تعال، انت عايز تمشي منين؟ هتقول لي انا عايز امشي من الستة دي وانزل كده وامشي من التسعة، برضو عديت على مقاومتين بس. طيب عايز تمشي من الستة دي وتنزل كده وتمشي على التسعة وتخرج، عديت برضو على مقاومتين بس. طيب عايز امشي من هنا من التلاتة واروح ماشي كده وعدى على ال 12 وعدى على الاثنين، هي اللي انا قلت لك عليه، ما 3 مقاومات. تعال ما نمشي كده، يعني لو انت مشيت كده ده ايه؟ 1، ده كام؟ 2 عشان عديت على مقاومه. تعالى بقى خلص السلك الاول بنفس الرقم في جميع الاتجاهات، الاولويه للسلك. يعني ما تجيش هنا تقول لي ايه 3 قبل ما تخلص السلك. انا عارف ان في ناس كتير عملت كده وهي بتحل مع نفسها، ان قالت 2 هنا وبعدين راحت جايه ايه نازله هنا ايه 3 3 3. لا، انا قلت لك الاولويه لمين؟ الاولويه للسلك. همشي بقى بنفس النقطه مع السلك اهو كده واخلص في جميع الاتجاهات. خلصت جميع الاتجاهات، خدت الايه؟ النقطه 2 كده. خلصت السلك اهو، مفيش اي سلك لا على اليمين ولا على الشمال ولا فوق ولا تحت. تعال بقى عند كل 2 وفكر تخرج. بمعنى انا هنا عند ال2 دي هعدي على مقاومه واحده، وهنا هعدي على مقاومه واحده، وهنا هعدي على مقاومه واحده. طب هنا هعدي على مقاومتين، طب هنا هعدي على مقاومتين، وانا في الاول كنت مختار لك الطريق ده، فكمل بقى في الطريق ده. طيب تعالى هنا دي بقت دي كام؟ 3. سلك دي كام؟ 3. عديت على مقاومه يبقى كام؟ 4. يجوز ان انا ارجع بسلك عادي اهو، عادي بنفس الرقم، يعني ده 4 يبقى كلهم، وده سلك يبقى ايه؟ 4. كده اتاكدت اولا ان انت صح، لان لقيت كل المقاومات بين رقمين. لازم تتاكد ان كل المقاومات بقت بين ايه؟ بين رقمين. طيب الحاجه الثانيه، مخرج التيار خد اكبر رقم وصلت له اللي هو كام؟ 4. ماشي. تعالى بقى نجمع الشكل مع بعض. انا عندي 1 2 3 4. طيب تمام. تعال نجمع بقى، وكل مقاومه ناخدها نبدا نشطب عليها. في عندك بين الواحد والاثنين في 6. تمام اهي 6. في عندي بين الواحد والاثنين في 3. تمام. بين الواحد والاثنين تحت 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 في 3 الاول. كام اهي؟ 3. طيب عندي بين الاثنين والثلاثه، بين الاثنين والثلاثه في 6 اهي، في 6 بين الاثنين والثلاثه. وفي بين الاثنين والثلاثه برضو تحتها على طول في كام؟ 12. 12. طيب تمام. في بقى بين الثلاثه والاربعه اهي في 2، حطها هنا كده. في عندي بين، تعالى خلاص كده بقى، تعالى بقى، في عندي بين الاثنين، هغير لك اللون اهو عشان تركز معايا. في بين الاثنين والاربعه في 3 مقاومات، 9 و9 و9. احطهم كده. حد يقول لي ايه؟ اهو بين الاثنين اهي، ما الاثنين اهي دي 9 وهنا. سامعك، انا عارف ان انت بتقول لي طب ما احنا كنا ممكن نعمل الثلاثه مقاومه واحده. تمام، ما هم توازي مع بعض وشبه بعض، يعني كنا ممكن ناخد ال3 تسعات دولت نعملهم مقاومه واحده ب3. تمام عادي، ممكن تعملها مقاومه واحده ب3 وهنا ايه وترجع تشتغل عادي جدا. صح 100% كمان. طيب هنا بقى الشكل بتاعي، اولا دول كده زي ما انت لسه كنت بتقول 9 على 3 فيها 3 ار على ان، مش شبه بعض. مش احنا اتفقنا لو انا عندي عده مقاومات على التوازي وكلهم مقاومات شبه بعض، يبقى المقاومه المكافئه ار على ان، يعني 9 على عددهم، ان ده اللي عددهم 9 على 3 فيها 3. تحت في هنا مقاومه 3. ركز بقى معايا، خليها كده 3 اهي اللي هي هنا دي. طيب مش ال 12 وال6 مع بعض توازي؟ توازي الاول في الفرع اللي فوق اللي هو بالاحمر ده. 12 و6 مع بعض توازي، اللي هو 12 في 6 على 12 زائد 6 تطلع ب4. 4 مع الاثنين يبقوا 6، يبقى الفرع اللي فوق فيه 6 والفرع اللي تحت خلص في 3. يبقى 6 مع الثلاثه توازي بكام؟ ب2. تمام، يبقى كل الشكل ده الهيصه اللي هنا دي كلها خلصت في 2. طب ودول يخلصوا في كام؟ ما هم توازي، يخلصوا برضو في 2. يبقى هنا 2 وكل الشكل ده من 2 ل 4 خلص في 2. 2 زائد 2 يبقوا كام؟ 4.
يبقى الار داش بتاعت الشكل ده هيطلع ب4. راجع الحل تاني مره واثنين وثلاثه، راجع الفيديو تاني لحد ما توصل للايه، للمعلومه وتفهم المعلومه صح.